يا رحيم ارحمني يا الله بحسب عظيم رحمتك وبحسب كثرة رافاتك ارحم آثمي. اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي طهرني، لأني أنا عارف بإثمي وخطيئتي إليك وحدك أخطأت، والشر قدامك صنعت، لكي تصدق في أقوالك وتغلب وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لغوامض حكمتك ومستوراتها، تنضحني بالزوفة فأطهر وتغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني تبتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي، قلبا نقيا أخلق في يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي، لا تطرحني من أمام وجهك وروحك القدوس لا تنزع مني، امنحني بهجة خلاصك وبروحك المدبر.
انقذني من الدماء يا الله، إله خلاصي. فيبتهج لساني بعدلك يا افتح شفتين فيخبر فمي بتسبيحتك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر الذبيحة لله روح منسحق، القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا بمسرتك صهيون، وابني أسوار أورشليم. حينئذ تسر بذبيحة العدل قربان محرقات، حينئذ يقربون